أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا أعطيناك الكوثر فصل
إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله